والله لان قالوا لي متى، قال لي راه امير راه مات. مات في rond-point. ساعات هو دير مو مازال حي، شوف كي داير شوف. قنف كحل الله يعطي لدين موك الجل، هو دا القحبه تابعني في حياتي. يا لطيف يا لطيف يا لطيف على بنادم، وما تعيشوا مقاد ما تموتوا مقاد اصاحبي. لا موتوا ناكلو سكسو بعدا ونشركو الطعام. وي بنادم، بنادم كي داير ما عايش مرتاح ما مريحنا منه. يا فاهم مزيان هاني اخي امين، غنعزي امك في باك. اجي جاب الله راهم مشاو عندك يا اخ. انا لله وانا اليه راجعون. شو شو شو، ويلي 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 ويلي. وامين واش سرقتي له شي حاجه؟ واش واكل ليه الورد؟ واكل ليه الورد ولا شو حاقد عليك؟ No! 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 ترى عندك الفريز. ديرها بيا ما ديرهاش بيا اليوم، قشعتك هو تقحطه. درت لي داكشي ديال نوض ونوض قاعد نوض ونوض يتيري فينا بحال رحنا قاتلين ليه مو ولا شافرين ليه ختو ولا بواه. نعم. الاول هاك، يلا نوريك. هاك يلا هاك. ماك ما مرتاحش. هاك يلا زيد. الا دارها هو مرة واحدة حنا نديروها له بزاف. ماتش كامل غنحقد امو. ها ضرب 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 ضرب. بيك راه عيازو دابا. شو كيقول لصاحبو؟ شري البربرة صاحبي، شري البربرة. ايوا لا حول ولا قوة يعني. وحزام وفروان شوف نط قاعد هنا. هاك هاك اجي نوري امك. هاك زيد زيد ما بغاش. ماشي سيريو.